في فيديو اليوم جبت لكم احسن 5 اختصارات على ال CapCut تنجم تستعملهم في المونتاج نتاعك باش يسهلوا لك الخدمة و même temps باش يربحوك اكثر وقت. والاختصارات هذوما ديما نستعملهم في المونتاج نتاعي. وبالنسبة اللي ما يعرفنيش، انا ابراهيم، video editor و content creator، وهذا ال profil انستغرام نتاعي، تلقى ال lien نتاعو في ال description. donc ما نطول عليكم برشا ويلا نبداو. donc نبداو باول حاجة واللي هي ال cuts. donc اذا كان انا عندي مثلا فيديو كيما هكايا ونحب نقص partie معينة في وسط الفيديو، donc نبقاش كل مرة نجي نكليكي لهنا، نقص لنا، نقدم شوية ونقص لنا، ومن بعد نفسخ في ال partie اللي انا ما حاجتيش بها. donc شنو هو التعامل في البلاصة هذه الكل؟ تجي لهنا، contrôle B، contrôle B، c'est bon، فسخ على روحك، فهمت؟ donc انت في المونتاج نتاعك تبقاش كل مرة ماشي تكليكي وتضيع في الوقت. donc تجي direct طول الفيديو، تاك، contrôle B، contrôle B، تك، تفسخ وتتعدى، فهمت؟ ال partie اللي بعدها. هذه باش تربحك اكثر وقت في المونتاج. donc هذه ال type الاولانيه. donc تو باش نجيو للاختصار الثانية واللي هي مهمة على الاخر، وبرشا من اللي ولاو يعرفوها فرحوا كي يعرفوها، خاطر في بالهم مش موجودة وسط ال CapCut اصلا. واللي هي اذا كان مثلا تمنتج في reel كيف ما هكايا reel، تبقاش كي تخزر وعينيك بحال الحليله، فهمت؟ تبدا صغيرة l'écran. donc شنو باش نعملو باش نكبروها؟ ما تخليش l'interface تاع ال CapCut هكايا. donc تجي لهنا، تكليكي على هذايا وتحطها verticale. اش قولكم؟ باش تسهل عليك الخدمة نتاعك برشا، تولي يعني من هنا كل شيء تتحكم فيه، فهمت؟ تولي اسهل لك، يعني حتى باش تخزر الخدمة نتاعك تولي اسهل، خير من اللي كان كيما كانت هكايا صغيره، même pas يعني تنجم تشوف فاش قاعد تخدم بالضبط برشا، فهمت؟ donc هذه الاختصار الثاني يا شباب. واذا كانك تلوج على cours تعلمك الحاجات هذه الكل، باش تلقى يعني ال cours نتاعنا editing school. تجي ال profil على الانستغرام، تكليكي لهنا وتختار editing school. لهنا ال cours نتاعنا باش تعلمك المونتاج على ال PC، CapCut de A jusqu'à Z. كما قاعد تشوف لهنا، تعلم المونتاج باللغه التونسيه العربيه، يعني اي واحد ينجم يفهمها. donc لهنا باش تلقى les avis نتاع العباد اللي شريت ال cours، تلقى لهنا les détails الكل، وباش تلقى هنا les packs نتاعنا. عندنا pack les e-commerçants اللي تحبوا تعملوا المونتاج، عندنا pack لل freelancers وال video editors، وعندنا pack لهنا مونتاج اكاهو. donc هذوما هما يعني les packs نتاعنا، نجم تجويني ومرحبا بكم الناس الكل. واللي هي ما نصورش برشا عباد déjà يعرفوها الحاجة هذه. donc في الفيديو نتاعك لهنا، تجي لهنا، تكليك على هذه وتعمل add horizontal guide، وكي باش تحصل على خط في الفيديو نتاعك تحركه وين كيما تحب انت، فهمت؟ par exemple انا ال caption نتاعي باش نخليه fixé لهنا، نجي نحط الخط نتاعي الاول لهنا، نجم نزيد guide واحد اخر، نجم نزيد خط واحد اخر، وكيش نتحصل يعني على ال niveau ال caption اللي نحب الفيديو نتاعي par exemple الكل يمشي في ال niveau هذاك مثلا، فهمت؟ ديما يعني تستعمل هذه، تعاونك بالباهي. واذا كان تحب يعني vertical، donc تجي كيف كيف نفس الحاجه، تجي لهنا تاخو guide vertical، فهمت؟ اذا كان يعني تكتب، يعني مثلا تخدم في motion graphic وحاجتك مثلا بال niveau نتاع التصويره ولا حاجة تحبها يعني ال niveau نتاعها حدها لهنا، donc تحط يعني ال guide نتاعك هكا، فهمت؟ وتزيد واحدة اخرى بجنبها من هنا، واضح؟ يعني simple ومزيانه، يعني تعاونك بالباهي. اذا كانك يعني تحب ال perfectionnisme في الخدمه، donc تعاونك على الاخر. نجيو لل type الرابعة واللي هي اذا كان l'audio نتاع الفيديو نتاعك ماهوش واضح برشا، donc تكليك على الفيديو، تجي لهنا extract audio. خذيت الفيديو نتاعك لهنا، الصوت نتاعو، تجي لهنا تمشي basic و reduce noise، لهنا تكليك عليها، اكيد تولي الفيديو نتاعك يتصفى الصوت، يولي اوضح. وباش نزيدكم حاجة اخرى زيد، تنجم تحسن في ال qualité نتاع الصوت. كي تجي لهنا وتكليك على enhance voice، تستناها شوي واختار ال niveau نتاعي، يعني l'intensité نتاعو تنجم تحطها 100% هنا، يعني الصوت يولي مزيان على الاخر، قوي بالكدا. اذا كان يعني فيه مشكله، وتستناها شوية لين تشارجي وتوصل تحصل على ال qualité نتاع الصوت مزيانه. donc نجيو توا لل type الرابعة واللي هي تابعة ال keyframe. إذا كنت تحب تظهر لك l'animation كاملة نتاع ال keyframe كيفاش قاعدة تتخدم، donc تكليك على الفيديو نتاعك، clic يمين، donc تحط ال keyframe نتاعك، تقدم شوية، تحط keyframe par exemple واحدة أخرى، وتحب انت تعمل animation يعني ال keyframe نتاعها تكون يعني بالضبط كما تحبها انت. donc تجي ال keyframe، تكليك clic يمين وتنزل show all presets، تختاري اما من هنا، واذا كنت تحبها تختارها يعني كما تحب انت بالضبط. donc تعاود تكليكي وتكليكي لهنا باش تلقى يعني settings تاع keyframe تاعك الكل، يعني donc تطلع، تهبط، تتحكم في كل شيء. donc تنجم تتحكم في كل شيء من هنا وتخرج حاجة مزيانه.